أمرني ربي بسد الأبواب إلا بابا. علي. الصديقون ثلاثة: مؤمن آل ياسين، ومؤمن آل فرعون، وأفضلهم علي. من سره أن يحيا حياتي ويموت مماتي فليتولى من بعدي. علي. ينادى يوم القيامة: يا محمد نعم الأب أبوك إبراهيم، ونعم الأخ أخوك. علي. لكل نبي وصي ووارث ووصي. علي. اللهم لا تمتني حتى تريني وجهك. علي. خلقت من شجرة واحدة أنا علي. أعلم أمتي من بعدي. علي. زينوا مجالسكم بذكري. علي. الله. أقوى أمتي. علي. براءة من النار حب. علي. من كنت مولاه فمولاء. علي. لم يكن لفاطمة كفء لو لم يخلق الله. علي. أولكم إسلام وأصدقكم. علي. أولكم ورودا على الحوض. علي. لا يجوز على الصراط أحد إلا بولايتي. علي. أشقى الأولين والآخرين قاتلون. علي. أنا المنذر والهادي من بعدي. علي. الصديق الأكبر. علي. الصديق الأكبر. علي. الفاروق بين الحق والباطل. علي. أخي في الدنيا والآخرة. علي. خير البشر فمن أبى فقد كفر. علي. إمام البر. علي. إمام البر. علي. قاتل الفجر. علي. نصور من نصر. علي. غيور من خذل. علي. إمام المتقين. علي. أمير المؤمنين. علي. قائد الغر المحجلين. علي. مني وأنا منه. علي. ولي كل مؤمن من بعدي. علي.